والصلاة والسلام على سيد خلق المبعوث رحمة للعالمين، ثم أما بعد. إن شاء الله نتكلم اليوم في باب الدعوة إلى شهادة أن لا إله إلا الله. فبعد أن ذكر المؤلف والمصنف في هذا الكتاب الكريم، بعدما ذكر التوحيد وفضل التوحيد، ذكر بعد ذلك دعوة الناس إلى هذا التوحيد، لأنه لا يتم الإيمان إلا إذا دعا الناس إلى التوحيد. فلا يكفي الإيمان بالتوحيد فقط، ولكن يلزم من ذلك أن تدعو الناس إلى عبادة الله وحده لا شريك له، لأن الله عز وجل قال في كتابه الكريم: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. ومما جاء في هذا الباب قوله تبارك وتعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قل أي قل لهم يا محمد صلى الله عليه وسلم، قل لهم هذه. وهذه المشار هنا أو المشار إليه هو ما جاء به النبي صلى الله عليه وسلم من الشرع ومن الدعوة إلى عبادة الله وحده لا شريك له. فالدعوة إلى الله تبارك وتعالى أو الدعاة الذين يدعون إلى الله عز وجل ينقسمون إلى قسمين: فمنهم من يدعو إلى الله وحده لا شريك له، ومنهم من يدعو إلى نفسه. فقال الله عز وجل في هذه الآية: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم هذه طريقته، فهذه سبيل أي هذه طريقتي، وهذا هدي الذي أهدي به الناس. أدعو إلى الله عز وجل لا أدعو إلى نفسي. فكما قلت، فالدعاء إلى الله عز وجل والذين يدعون إلى الله عز وجل فينقسمون إلى قسمين: فقسم يدعو إلى الله، وقسم يدعو إلى نفسه أو إلى غيره. فالداعي إلى الله عز وجل هو المخلص الذي يريد أن يوصل الناس إلى عبادة الله وحده لا شريك له. فهذا إنسان مخلص لا ينظر إلى نفسه، ولكن ينظر إلى دعوة الله، ينظر إلى عبادة الله، ينظر إلى الله وحده لا شريك له، كيف يوصل الناس إلى الله. ومن الناس من يدعو إلى نفسه، فمنهم من يدعو الناس لكي يريد أن يرتقي أو أن يعلو في أعين الناس. فالناس إذا رأوا رجلا صالحا مبجلا يدعو الناس إلى عبادة الله وحده لا شريك له، فهذا الرجل يناله حظه من الدنيا من التوقير والإجلال والاحترام. فهذا الذي يدعو إلى نفسه أو يدعو إلى الإجلال نفسه وإلى تعظيم نفسه فيهمه مثل هذا الأمر. فإذا دخل أي مكان من الأماكن العامة لا بد أن يحظى باحترام وتوقير وإجلال، فإذا لم يجد ذلك غضب لنفسه وقال: لماذا لا يبجلونني؟ بل ينتظر من هذا أن يأتيه الكرسي مثلا، وينتظر من هذا أن يقضي له مصلحة، لأنه هو الذي يدعو إلى الله، ولا بد أن يكون موقرا مبجلا وسط الناس. فهذا يكيله ويغيظه إذا لم يجد هذا الاحترام وهذا التوقير وسط الناس. وهؤلاء وأمثالهم لا تستمر دعوتهم، فهؤلاء يدعون إلى إعزاز أنفسهم وتوقير أنفسهم وتعظيم أنفسهم، وهذا وإن نالوا به حظا في الدنيا فلا ينالون به حظا في الآخرة. فالله عز وجل قال في كتابه الكريم: من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوفي إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. فربما يدعو الناس إلى عبادة الله وحده لا شريك له، وربما يكون قارئا يقرأ القرآن ويدعو الناس إلى قراءة القرآن، ولكنه يوم القيامة يجده أول من يدخل النار والعياذ بالله، لأنه كان يدعو إلى نفسه وتوقير نفسه وتبجيل نفسه. وسبحان الله، هذا الذي يخلص ربه ينال الفوزين، ينال الكرامتين، كرامة الدنيا والآخرة. وانظر إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما وضع هذا التوقير والتبجيل لأهل القرآن وهم أهل العلم وأهل الفضل، فقال: إن من إجلال الله، أي إن من توقير الله عز وجل
أو هناك سبل توقر بها ربك تبارك وتعالى على هذه الأرض. فقال إن من إجلال الله إذا فعلت هذه الأمور فكأنك بتبشر الله عز وجل. إجلال ثلاثة: أن تجل وتحترم وتوقر ثلاثة. هؤلاء الثلاثة أولهم ذي الشيبة المسلم، الرجل الكبير الذي شاب في الإسلام، فلا بد أن توقره، فإذا وقرته فكأنك توقر الله عز وجل. وليس منا من لم يوقر كبيرنا ويحترم صغيرنا. هذه أمور للأسف الشديد تجد الصغير لا يتربى عليها، فربما تجد رجلا كبيرا شابا في الإسلام، وربما تجد شابا أمامه يضع يمد رجليه أمامه غير محترم إليه، وربما تجده في المواصلات العامة يجلس الصغير ويطرف الكبير بلا توقير ولا إجلال ولا تبجيل. فهذا من إجلال الله عز وجل أن توقر ذي الشيبة المسلم، الرجل الكبير الذي شاب في الإسلام، لابد أن توقره وترزقه. وبعد ذلك صاحب القرآن سواء كان صغيرا أو كبيرا، فصاحب القرآن لا يعتبر توقيره بسنه، فربما يكون صغيرا فلا بد أن تبجله وتحترمه، ليس لأنه فلان وفلان، لكن لأنه يقرأ كتاب الله عز وجل وسلوكه يدل على أنه من أهل القرآن. والرجل الثالث هو الإمام العادل. الإمام العادل أي خليفة المسلمين الذي يأمر بالعدل ويقوم بالقسط والميزان وسط الناس. فهؤلاء الثلاثة يجب عليك أن توقرهم، فإذا وقرتهم فكأنما توقر الله عز وجل، ويجب عليك أن تبجلهم، فإنما عندما تجيلهم وتقدرهم وتحترمهم فكأنما يعني توقر الله عز وجل. فهذه كرامة يضع الله عز وجل لأهل القرآن وأصحاب القرآن، فالذي يسعى لذلك ويكون هذا هدفه يخسر الأموال. فلا بد للرجل الذي يدعو إلى الله عز وجل أن يكون مخلصا داعيا إلى الله، لا داعيا إلى نفسه وتوقير نفسه وإجلال نفسه وتوقير وغير ذلك من الأمور الدنيوية. إذا الدعاة الذين يدعون الناس ينقسمون إلى دعاة إلى الله ودعاة إلى أنفسهم، يوجهون أنفسهم ويحترمون أنفسهم. فالذي يدعو إلى الله هو الإنسان المخلص الذي لا يريد بهذه الدعوة إلا وجه الله عز وجل. إذا دعوة الله عز وجل هي التي تحركه وتنتقل به من مكان إلى مكان. أحيانا قد يأتي الإنسان عرض مادي كبير جدا، ولكن هذا العرض لا يناسبه دعوة الله عز وجل، فربما رجل يفتح له باب من أبواب الخير في مكان ما، وهذا المكان ربما يكون مضيق عليه من مال وغير ذلك منه، ولكنه يعيش. ولكن هذا الضيق لا يدفعه إلى أن ينتقل من هذا المكان إلى مكان آخر إلا إذا كانت الدعوة تحتم عليه ذلك. فإذا قام بذلك فإنه رجل مخلص يدعو إلى الله. أما إذا كانت الماديات التي تحركه وتنتقل به من مكان إلى مكان فهذا نقول له راجع إخلاصك مع الله تبارك وتعالى. لما انتقل المسلمون من مكة إلى المدينة، مكة كانت بالنسبة لهم يعني بيوتهم وتجاراتهم في هذا المكان، تركوا كل هذا كله لله عز وجل وانتقلوا من مكة إلى المدينة لكي يقوموا بعبادة الله ولكي يقوموا بدعوة الله. لما ضيق عليهم في العبادة وضيق عليهم في الدعوة انتقلوا من هذا المكان إلى مكان آخر. إذا فلا بد أن تفرق قلبك من كل شيء إلا من الله عز وجل. فربما أيضا تكون أنت صاحب عمل ما، هذا العمل بفضل الله عز وجل أنت تستطيع أن تقيم فيه دعوة الله عز وجل، وتستطيع أن تقيم فيه عبادة الله تبارك وتعالى، وبقدر المستطاع تحاول أن تجتنب الحرام. وضيق عليك في هذا المكان بالنسبة ولكنك تعيش يعني تجد ما يكفيك، لا تحتاج لأحد الناس، ولكن النفس طموحة إلى الدنيا، ولكن أن تنتقل من هذا المكان لرغد من العيش في مكان آخر مثلا، ويكون هذا المكان مكان فتن والعياذ بالله، فأنت بذلك لا تدعو إلى الله عز وجل. والدعوة إلى الله عز وجل لا تقتصر على رجل بعينه، فأنت مسلم إذا أنت تدعو إلى الله. إياك أن تنظر إلى الدعوة إلى الله عز وجل بهذه العين القاصرة. أنت مسلم أنت تدعو إلى الله، لا تنظر إلى هذا الرجل الذي يصلي بالناس، وهذا الذي يخطب الناس، وهذا الذي يحاضر الناس،
وتقول هؤلاء هم أهل الدعوة. أهل الدعوة هم المسلمون. فأنت رجل مسلم موحد بالله عز وجل، إذا من تمام توحيدك لله ومن تمام عبادتك لله أن تكون داعيا لله عز وجل. فأنت تدعو إلى الله عز وجل بقولك، وأنت تدعو إلى الله عز وجل بسلوكك، وأنت تدعو إلى الله عز وجل أيضا يعني بكل وسيلة تتاح إليك وكل فرصة تتاح إليك تدعو بها إلى الله عز وجل. فأنت ربما لا تعرف من هذا الدين إلا شهادة لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. شهادة أن لا إله إلا الله محمد رسول الله هذه تكفيك لو علمتها وفهمتها. شهادة أن لا إله إلا الله تعني أنه لا معبود بحق إلا الله، وأنت تعرف الحلال والحرام، فبعد ذلك تدعو إلى الله. إذا وجدت رجلا يغتشم أنت تعرف أن هذا حرام، إذا وجدت رجلا يرابي أنت تعرف أن هذا حرام، يزني يشرب كذا وكذا، كل هذا حرام. فأنت تقول له ببساطة أنت من تعبد، هل أنت مسلم أم ماذا؟ إسلامك يحرم عليك هذا، ربك الذي خلقك ويرزقك ويحييك ويميتك ويرزق الدنيا وما فيها حرم عليك هذا. ببساطة شديدة، الأمر لا يحتاج إلى يعني محاضرات طويلة وإلى ساعات طويلة، ولكن تبجيل الله وتوقير الله عز وجل في قلبك يكفيك. الله عز وجل حرم عليك هذا، انتهى الأمر وانتهى الأمر. فأنت تدعو إلى الله عز وجل بفهم بسيط وبكلمات بسيطة، ونخصص على السلوك، فربما يكون سلوكك أقوى من قولك، وهذا هو الذي نريد أن نعتمد عليه ونرتكز عليه. ربما لا تجد من الفقه ما يكفيك لأن تبين للناس الحلال والحرام، ولكن سلوكك كمسلم يكفيك. فالرجل الذي يصلي نريد منه ألا يفتح يده ويمد يده للناس يرتجي، والرجل الذي يصلي نريد منه ألا يقول كلمة غيبة ولا كلمة نميمة. الرجل الذي يصلي نريد أن يكون سلوكه يدل على صلاته، هذا يكفيه للدعوة إلى الله عز وجل. ولكن واقع المسلمين المؤمن يصد الناس عن عبادة الله، ويصد غير المسلمين عن دخولهم في الإسلام. هذا الرجل المستشرق الذي قرأ عن الإسلام والمسلمين وعن الوعي الأول وعن هذه الأجيال الفريدة الفاذة التي نشرت الإسلام في حقبة من الزمن البسيطة، فأعجب أشد الإعجاب بهذا الدين، فبدأ يقرأ ويستمع ويجيبه أهل العلم في ذلك، فدخل الإسلام. ولما نزل إلى أرض المسلمين وعايشهم فقال كلمة توجع قلب كل مسلم فيه ذرة من إيمان، فقال الحمد لله الذي عرفني بالإسلام قبل أن أعرف المسلمين. فواقع المسلمين يصد الناس عن دخولهم في الإسلام، لأن واقعهم هم يصلون ولكنهم يرتشون، هم يصلون ولكنهم يكذبون، وهم سارقون، وهم غشاشون، وهم مخادعون، ومع ذلك يقولون لا إله إلا الله محمد رسول الله. يدخلون المسجد ولما يعني يرشدون إلى الخير ويقولون لهم لا تفعلوا هذا ودعوا الحرام، يقول هذا نكره وهذا نكره. يعني المسجد ده حاجة وبره حاجة، ما ينفعش ان انت كل حاجة الناس عاوزة كده، ويبتدي يقنعك بحاجات ما لهاش أصل في الدين. يقول لك أصل الأسلوب والناس والتجارة والزمن، أنت عايش في جو ثاني. كل هذا لا يغني. أنت تعرف الحلال وتعرف الحرام، فبعد ذلك لابد أن تكون منضبطا بهذا الأمر. ويكفيك أن تصلي، ويكفيك أن يكون سلوكك سلوكا مستقيما تدل عليه هذه الصلاة. فإن الصلاة كما قال الله عز وجل إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر. فالله عز وجل قال لنبيه كل هذه سبيلي أدعو إلى الله، فلا بد أن تبين هذه المسألة بنفسك. أنت تدعو لمن؟ تدعو إلى نفسك أم تدعو إلى الله؟ أنت تدعو إلى الله، لا تنظر إلى نفسك ولا تنظر صدى هذه الكلمة على الناس، يعني هل يحترمونك بهذه الكلمة أم هل ينفرون منك؟ لا تنظر إلى صدى هذه الكلمة، ولكن انظر إلى أن هذه رسالة الله التي لا بد أن توصلها إلى الناس. هذه رسالة توصلها، احترم للناس، ما تحترمنيش،
نفروا مني، انصرفوا عني، كل هذا لا يهم. وانظر إلى النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي قلناه منذ زمن ونحن نشرح في هذا الكتاب. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول: ويأتي النبي ومعه الله، يعني يوم القيامة الذي عاش طيلة حياته يدعو إلى الله، يأتي يوم القيامة وأتباعه 9 ومعه الله. ويأتي النبي الذي عاش طيلة حياته يدعو إلى الله ومعه 2. ويأتي النبي ومعه 1. ويأتي النبي وليس معه أحد. فإذا ليست هذه قضيته أن يلتفت الناس إليه أم ينصرف الناس عنه، ولكن القضية أن تعرف الحق ثم تثبت عليه ثم تدعو إلى الله. انصرف الناس هذا لا يشغلني، أقبل الناس هذا أيضا لا يشغلني، ولكن الذي يشغلني أن تعرف أنك أنت على الحق، ثم بعد ذلك تدعو إلى هذا الحق وتجتهد على قدر استطاعتك. قل هذه سبيلي، أي هذه طريقتي وهذه دعوتي، وهي دعوة وشهادة أن لا إله إلا الله، أدعو إلى الله. قال لك يبقى على بصيرة. معنى على بصيرة أي على علم. فتضمنت هذه الدعوة أمرين: الإخلاص في قوله تبارك أدعو إلى الله، ثم على بصيرة وهو العلم. فتضمنت الإخلاص والعلم، لأن أكثر ما يفسد هذه الدعوة عدم الإخلاص وعدم العلم. فعدم إخلاصك تكون الدعوة أنت غير موفق فيها، وعدم العلم تفسد الناس أكثر ما تصلح، وتصرف الناس عن هذا الدين بجهلك. ولكن إذا لابد من الإخلاص، ثم بعد ذلك لابد من العلم. وليس المقصود بالعلم في قوله تبارك وتعالى على بصيرة العلم والشرع فقط أن تعرف الحلال والحرام، ولكن يضاف إلى ذلك العلم بحال المدعو. بحال المدعو هذا الذي تدعو، فقير أم غني، صغير أم كبير، عالم أم جاهل، فكل واحد من هؤلاء له مدخله. فليس كل الناس على عقل واحد، ولكن هذا عقله واسع يتسع. تضرب له بمثل مثلا علمي: هذا رجل فقير لا يعرف من الدنيا إلا لغة الدينار والدرهم، ربما تتحبب إليه تعطيه مثلا 100 جنيه يصلي ويصوم، تقطع عنه المال ينصرف عن هذا الدين، كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم مثلا بعد غزوة حنين، وأعطى المؤلفة قلوب، وأعطى أهل مكة الذين دخلوا في الإسلام يعني منذ عهد قريب، فأعطاهم ولم يعطي المهاجرين. فتألف إلى هؤلاء بالمال، ثم وكل المهاجرين إلى دينهم، لأن هؤلاء يعني السابقون إلى الإسلام لا ينظرون إلى مثل هذه يعني الدراهم ولا مثل هذه الأموال. فكل له مدخل على بصيرة أي على علم، وهذا العلم يتضمن أن تعرف من الذي تدعو، ثم بعد ذلك العلم بالكيفية والطريقة والوسيلة التي توصل إلى مقصودك. فمهم جدا الوسيلة اللي أنت تختارها. في واحد ممكن بيستجيب لك بأمر الشدة زي ابنك مثلا وزي بنتك مثلا، بتنفق أحيانا، لكن أنت لما تقول له صلي ولا أنت عارف، أول ما تقول له ولا أنت عارف ده بيصلي، فده حاله. لكن أنت هتيجي لواحد مثلا أنت تقابله أول مرة في الشارع تقول له بقول لك إيه صلي ولا أنت، هيقول عليك إرهاب على طول وربما يبلغ عنك من الدولة تانية، صح؟ فكل واحد له مدخله، وكل واحد لابد أن تعرف هذا، وأن تعرف الكيفية والطريقة الوسيلة التي توصل إلى مقصودك، فتكون بصيرا بحكم الشرع، وتكون بصيرا بحال المدعو، وتكون أيضا بصير بالكيفية والوسيلة التي توصل بها هذه الرسالة إلى الناس. وكل هذا من الحكمة في قوله تبارك وتعالى ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم من ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. على بصيرة أنا ومن اتبعني. ومن اتبعني
أنا وأنت الصحابة التابعون وكل من على وجه هذه الأرض من المسلمين. أي إذا أردت أن تكون متبعا للنبي صلى الله عليه وسلم فلا بد أن تدعو إلى التوحيد، ولا بد أن تدعو على علم وعلى بصيرة، ولا بد أن تكون عالما بحال المدعو، ولا بد أن يكون عندك الأسلوب الذي تستطيع به أن توصل به هذه الرسالة إلى الناس. فإذا هذه طريقة النبي صلى الله عليه وسلم، وهذه أيضا طريقته. وسبحان الله وأنزهه تبارك وتعالى وأقدسه أن يكون له شريك في ملكه. ومن تنزيه الله تبارك وتعالى أيضا أن يدعو الإنسان على بصيرة وعلم، فهذا أيضا من تنزيه الله عز وجل. فإذا يدل على أن هذه البصيرة وهذا العلم فرض عليك أن تتعلم، ولا تصرف كل وقتك في جمع المال وفي غير ذلك، فإن النبي صلى الله عليه وسلم قال: فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. هذا في مسألة الرزق. وأجملوا في الطلب يعني يا إخواننا التوازن في طلب الرزق. مش معنى أن أنت ربنا مديك 8 ساعات لنفسك و8 ساعات لربك مثلا و8 ساعات لأهلك وكذا، تجعل كل هذه الساعات لأجل طلب الرزق، فهذا خلل في الطلب، وهذا مخالفة لهدي النبي صلى الله عليه وسلم. حتى وإن كان هناك ضيق في المعيشة فلا بد أن يستحسن الناس يعني الطلب والسعي في الرزق. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: فاتقوا الله وأجملوا في الطلب. القرآن قال: فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. المشي يوازن الإجمال في الطلب. ففي مجال الخيرات أمر بالتسابق والإسراف، وفي مجال الرزق قال: فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. وقال: فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضله. إذا الحركة والمشي والتجول في مشارق الأرض ومغاربها كل هذا مطلوب ولا حرج فيه. يا عبادي الذين آمنوا إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون. أرض الله واسعة، ضيق عليك في مكان ما فاذهب إلى مكان آخر بحيث هذا المكان لا يصرفك عن دعوة الله وعن عبادة الله تبارك وتعالى. ولكن لا بد أن يكون هناك توازن وإجمال في الطلب كما بين النبي صلى الله عليه وسلم. ولكن كل ساعاتك ووقتك ونهارك وليلك كل هذا يصرف للعمل وفي الطلب في الرزق. الإنسان مثلا بيشتغل 8 ساعات، يروح في البيت برضه يشتغل 8 ساعات، الموبايل يخلص بيه مصالح في الشغل. الأولاد ما لناش دعوة بالأولاد، هو سيب الأولاد ولا لا، لابد أن تميز. هذا وقت ما وقت العمل خلاص، هذا وقت ما وقت أولادك خلاص، الموضوع انتهى. بحيث أن أنت يعني بقدر المستطاع تحاول أن تعطي كل ذي حق حقا. حق ربك لابد أن تقول له. صلاتك هذا فرض عليك، لابد أن تؤدي حق الله عز وجل حتى يعني يذهب الله عز وجل عنك القلق والفزع والاضطراب الذي يكون في قلوب كثير من الناس، ويبدلك الله عز وجل مكانه طمأنينة وسكينة. كل هذا لمن؟ لمن يذكرون الله عز وجل حق ذكره، ولمن يصلون لله عز وجل، ولمن يقبلون على عبادة الله، ولمن يعطون حق الله عز وجل. أما أنت مضيع لحق ربك فلا تصلي صلاة الفجر ولا تحافظ على بقية الصلوات، وتهمل في السنة وتهمل في النوافل وتهمل في ختام الصلاة. أنت عندك حاجة الناس يقول السلام عليكم ورحمة الله، وكأن السنة أن يقف الناس بعد السلام وينصرفوا. فين عمله بتقعد؟ النبي صلى الله عليه وسلم يعني لم يفعل هذا مرة من المرات، ولم يذكر عنه مرة من المرات أنه سلم ثم قام. استغفر الله استغفر الله، آية الكرسي، قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا إله إلا الله ولا نعبد إلا، لا إله إلا الله، له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن، لا إله إلا الله، مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. أدعية. انظر إلى حرارة النبي صلى الله عليه وسلم في الدعاء بعد الصلاة، استغفار وحمد وإقبال على الله عز وجل وتبرؤ من الحول والقوة والإقبال على الله عز وجل. الناس السلام عليكم ورحمة الله، انصرف الناس كلها. اطمئن، الأمور كلها بيد الله عز وجل.
النبي صلى الله عليه وسلم بعد الصلاة يستغفر الله ثم أنت تذهب إلى حاله. النبي صلى الله عليه وسلم يستغفر الله بعد الصلاة وأنت حالك تقوم وتترك هذه السنن المؤكدة الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. هذا حق ربك فلا تفرط فيه. هذه من حقوق الله عز وجل. وأيضا لك حق ولد ولك حق جار ولك حق ضيف ولك حق كذا. فاتقوا الله وأجملوا في الطلب فلا تجعل كل همك وكل وقتك يصرف في هذا الرزق. والله ما تزداد لهذه القوة التي تطلب بها هذا الرزق إلا هما وقلقا. ولكن اسعى وتحرك، ولكن كل حياتك رزق. فمن أين تتعلم؟ ومن أين تأتي بهذا الوقت الذي تعبد الله فيه عز وجل؟ ومن أين يأتيك معرفة الحلال والحرام؟ إذا كنت أنت عايز تتحرك في الدنيا دي رايح جاي ولا أنت عارف حلال وحرام ولا عندك وقت تتعلم ولا عندك وقت تقرأ قرآن، فأين أو من أين يأتيك هذا التوازن؟ إذا الإجمال في الطلب يناسبه قوله تبارك وتعالى فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه. يناسبه قوله تبارك وتعالى فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. بعدها يقول لك واذكروا الله كثيرا. فأكثر من ذكره وأنت تطلب رزق، وأكثر أيضا من ذكره وأنت تنتشر في الأرض تسعى وتتحرك. فلا ينقطع عنك ذكر الله عز وجل لحظة من اللحظات. فأنت في الصلاة في ذكر، وأنت لما تخرج إلى هذه الحياة تذكر أكثر وأكثر حتى تكون محاطا ويعني يتولاك الله عز وجل بهذه الرعاية إلهية. إنما يتولى الله عز وجل من عباده الصالحين. يتولى الله عز وجل المؤمنين. الله ولي المؤمنين، الله ولي الصالحين، الله ولي المتقين، الله ولي المؤمنين. فمن الذي يسعد بهذه الولاية؟ المؤمن الصالح التقي الذي يعرف حق الله عز وجل. فإذا لابد أن يكون عندك وقت حتى تتعلم. أدعو إلى الله على بصيرة. إذا هذه فريضة لابد أن تتعلمها. تتعلم الحلال، تتعلم الحرام، أو حتى ما يناسبك. لكن كل حياتك منصرفة في وقت معين أو في اتجاه معين، فهذا مخالف للنبي صلى الله عليه وسلم. على بصيرة أنا ومن اتبعني، وأنت أيضا، سبحان الله وما أنا من المشركين. إذا هذا الباب يبين فيه المصنف والمؤلف أنه ينبغي على كل من عرف التوحيد وعرف أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له أن يدعو إلى هذا بقوله وسلوكه، قوله وعمله، وألا يقتصر ذلك على فئة معينة من الناس. الناس الدعاوى والعلماء والخطباء هؤلاء يدعون إلى الله أكثر مما تدعو أنت، ولكن أنت لابد أن تدعو. فلا تسقط عن نفسك هذا الحق وتقول أنا والله لا أعلم. أنت تعلم ولكنك تتكاسل، ولكنك بلغة العوام تطنش. فكن على بينة من هذا الأمر، فادعو إلى الله عز وجل على علم وعلى بصيرة. إذا لم تعلم فقل لا أعلم، وإذا لم تعلم فسل وتعلم. إذا قيل لك أنك سوف تحصل على مكافأة مادية وعلى ترقية من الترقيات بمجرد أن تحصل على دورة من الدورات، فتجدك تسابق وتسابق حتى تحصل على هذه الدورة، ثم تؤهل نفسك حتى تأخذ هذه المكافأة وهذه الترقية وتسعد بذلك. فكيف لا تسعد بهذه الترقية من عند الله عز وجل وأنت تدعو إلى الله؟ فلا بد أن تأخذ هذه الدورة، دورة العلم، دورة نفسك تعرف الحلال والحرام. كلمات بسيطة. الصحابة كانوا حافظين القرآن. معظم الصحابة الذين نشروا الإسلام في مشارق الأرض وغيرها لم يحفظوا كتاب الله. فالمسألة مش عن الحفظ، ولم يحفظوا كان عندهم حاجة البخاري. ممكن تلاقي الصحابي مثلا عنده مثلا 100 حديث أو 50 حديث أو 10 حديث، ومعه من القرآن سورة، ولكنه مع ذلك فتح الله عز وجل على يديه قلوب الخلق. فالأمر يحتاج إلى مراجعة مع النفس. فأنت ربما تكون حافظا للقرآن، وربما تكون حافظا أو بنصف أو لربع، فحتى لو حافظ سورة البقرة أنت معك ما معه الصحابة رضي الله عنهم. قرآن آية واحدة لك
عندنا فتور شديد وتفرد شديد في مسألة الدعوة إلى الله عز وجل. ممكن الناس يدعو لحاجات كتير جدا، يكون متحفز جدا في حياته وعنده طموح في عمله، لكن الدعوة إلى الله ما يقدرش. ليه صلى مثلا بقى 10 سنين وصاحبه بيصلي ما يصليش، مش قادر يقول له تعالى صلي. ما عندوش الكيفية، ما عندوش الهمة اللي يدعو إلى الله عز وجل من هذا الكلام. طيب، الحديث الذي بعده يبين الدعوة إلى الله عز وجل في هذا الباب هو حديث معاذ بن جبل رضي الله عنه لما بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إلى اليمن، فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: إنك تأتي قوما من أهل الكتاب، فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله، وفي رواية إلى أن يوحدوا الله. فدل قوله شهادة أن لا إله إلا الله دل ذلك على معنى التوحيد، لأن الرواية الثانية قالت أو إلى أن يوحدوا الله. فمعنى التوحيد هنا هو لا إله إلا الله، لا إله أي لا معبود بحق إلا الله عز وجل. فقال: فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة. فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم فترد على فقرائهم. فإنهم أطاعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتق دعوة المظلوم فإنه ليس بينه وبين الله حجاب. هذا الحديث أيضا خرجه البخاري ومسلم يبين أنه يجب على المسلم عندما يدعو أول ما يدعو الناس إلى شهادة أن لا إله إلا الله، وأن هذه هي الحقيقة الكبرى التي لابد أن يعلمها المسلمون وغير المسلمين. فمسألة لا إله إلا الله هي المسألة الأولى في حياة المسلم وفي حياة غيره. أنت عندما تدعو غير المسلمين فلابد أن تدعوهم إلى شهادة أن لا إله إلا الله. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقول لهم: فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات. إذا الدخول في الإسلام ثم أعلمهم بالصلاة ثم أعلمهم بالزكاة. فهذا يعني يعطينا مبدأ الأولويات. ما الذي تدعو الناس إليه بداية؟ ثم ماذا بعد ذلك؟ فنحن الحمد لله مسلمون، ولكن بعد ذلك أحيانا الناس يتركون الصلاة ويزكون ويصومون ثم يتركون الصلاة. طب أول ما يحاسب عليه العبد يوم القيامة الصلاة، فإن صلح سائر العمل، وإن فسد سائر العمل. يعني معظم أهل العلم تكلم في هذه المسألة وقال: ينبغي على الرجل الذي يعمل الصالحات ثم لا يصلي ينبغي عليه أن يراجع إيمانه. وأكثر أهل العلم في هذه المسألة أن هؤلاء وأمثالهم تحبط أعمالهم، أي لا ينفعهم صدقات ولا تقرب ولا غير ذلك من الأمور، لأنها الصلاة بمثابة، شوف حضرتك يعني إيه فيزا وتأشيرة بتدخل بها بلد. أنت حضرتك عاوز تشتغل في مكان فلاني، إيه اللي هيدخلك؟ التأشيرة. لو التأشيرة دي مش موجودة ما بتقعدش تفكر بقى في المكان، التأشيرة موجودة تفكر في المكان. فأنت حضرتك التأشيرة بتاعتك اللي هتفكر بها بقى في الجنة هي الصلاة. الصلاة مش موجودة ما تقعدش تفكر في اللي بعده، حتى لو كنت تتقرب لله عز وجل بأعمال كثيرة وأعمال صالحة. فبعض أهل العلم يركز على هذه الصلاة، يعني الصلاة العهد الذي بيننا وبينهم كما قال النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة، فمن تركها فقد كفر. مش هندخل بقى كفر مخرج أو كفر مخرج عن الملة أو كفر غير مخرج عن الملة، ولكن المسألة يعني ليه أنت تدخل نفسك في هذه المتاهة وهذا الإشكال؟ المنافقون قلنا قبل ذلك أنهم يصلون، مع أن الله عز وجل قال فيهم: إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار، ولكن يعلمون أن دخل الإسلام وقال لا إله إلا محمد رسول الله ينبغي عليه أن يصلي. ولكن الله عز وجل وصف صلاتهم بأنهم كسالى يراؤون الناس، فإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراؤون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. فهم في حال نفاقهم أيضا يصلون، فأنت في حال إسلامك لا تصلي. هل يعقل منك هذا؟ إن الذي فرض عليك الصلاة ليس أنا ولا أنت ولا أبي ولا أمي، ولكن الذي فرض علي الصلاة هو ربي الذي خلقني، هو الذي يحييني ويميتني، هو الذي يطعمني ويسقيني، وإذا مرضت فهو يشفيني.
وهو الذي كل خير بيده، ألا له الخلق والأمر. فالله عز وجل عندما يكون بيده هذه الأمور كلها ويقول لك صلي ثم لا تصلي، هذه مسبة لله عز وجل. يعني أنت حضرتك بتروح في مكان العمل، الرجل يغدق عليك ويعطيك المال الكثير ويعطيك وأنت لا تساوي شيء. هل تستطيع بعد ذلك إذا قال لك شوف حتى تذبح نفسك أن تقول له لا أبت فداك؟ بتقول له بتسمح لا أبت فداك، ده أنت خيرك من الرجال. الكلام البسيط اللي أنت بتسمعه هو بيكون صادق وعاوز يقول يعني ده أنت لو قلت لي أي حاجة عملها. فإذا كان الله عز وجل هو الذي يعطيك كل هذا وجعل هذا الرجل الذي تجله وتحتاجه من أجل أن يعطيك هو الذي جعله السبب، هو الذي أعطاك السبب وهو الذي أعطاك المال وأعطى هذا السبب، أعطاه المال وأعطى غيره وأعطى الدنيا كلها، ثم بعد ذلك يقول لك تصلي ولا تصلي. فهذه تحتاج إلى مراجعة. فإذا أهل العلم لما يتكلم يقول لك أنت لو ما تصليش احبط عملك، فمعهم رأي، معهم وجه، معهم دليل بذلك. فحضرتك ربنا أمرك تصلي هتصلي، ما تقولش والله أنا النهارده كسلان ولا تعبان. يقول لك لو أنت بتموت صلي، لو أنت مش قادر تتحرك مشلول جميع الأطراف والعياذ بالله عافانا الله وإياكم، صلي مش غير. طب هذه الصلاة لا تسقط عنك في أي حال، ولكن أنت صحيح ومعافى وتتحرك وتذهب وتروح وتجيب الليل والنهار ثم لا تصلي. هذه الصلاة التي تسقط لا تسقط عنك في أي حال من الأحوال ثم بعد ذلك تتركها هكذا. فهذا أمر يحتاج إلى مراجعة، لأنه بعد شهادة لا إله إلا الله خلاص قلتها خلاص تصلي، وبعد كده تزكي إذا كان معك أموال، ثم بعد ذلك تأتي بقية الفرائض. لكن شهادة أن الله تسيب الصلاة وبعد كده مثلا تقول لي أنا والله بتصدق، أو بعد كده والله أنا بحب كل عام. والله أنا أعرف يا إخوة ناس يحجون كل عام، يحجون كل عام ولا يصلي، هو يحب كل سنة خالص، يعني الله أعلم عادة عنه وهو بيحب ربنا وبيحب يحج وخلاص ولا يصلي. الصلاة ما يصليش حتى الجمعة حتى ما يصليش، ولكن هو وضعه عنده شركة مش عارف ايه ولا بيطلع كل سنة الله أعلم بحاله، بس بيطلع كل سنة بيحج. ولكن صلاة الجمعة حتى بيقول لك يا عم أصلا طول الليل شغال ما بقدرش. فهو يعتقد أن الشغل هذا يعتبر مبرر من المبررات التي تتيح له أو الذي تعطيه فرصة ألا يصلي، وهذا خطأ فادح وخطأ عظيم. ويتصدق كثير جدا ويعطي المسلمين ويعطي الفقراء، سبحان الله. مع هسألك سؤال دلوقتي بس الصلاة راحت فين؟ فهو يعتقد بداخله أن الصلاة قد تسقط عنه وقد يبدله الله عز وجل خيرا من ذلك بهذه الأعمال وهذه الصدقات وهذا الحج. وأنت هتشترط على ربك وربك قال لك اعمل كذا، تقول أنا هعمل ديت ما تصدق بها. إن الخالق هو الذي أمرك بالصلاة وأمرك بغير ذلك من الأعمال الأخرى، لكن تيجي أنت تشترط تقول والله أنا حج وصوم بس الصلاة تقيلة عليا عشان شغلي، أنت هتشرع بس، لأن أنت دخلت في موضوع كبير وكأنك تشرع دينا جديدا ويعتمد على ماله ويعتمد على ما يرزقه الله عز وجل من مال ويعطي الفقراء والمساكين. هو مبسوط انه بيعمل كده بس لا يصلي لا يسجد لله. هذا دين جديد، هذا شرع جديد لم نسمع عليه من قبل. صلي بعد لا اله الا الله رسول الله، بعد ذلك ياتي بقيه الفرائض، مش تختار دين على هواك وتعمل دين ما ينفعش. فقال له الصلاه ثم بعد ذلك الزكاه لمن معكم. والنبي صلى الله عليه وسلم لما قال له انك تاتي قوما من اهل الكتاب، هذا يدل على ايه؟ معرفه حال المدعو. رايح لمين؟ رايح لليهود والنصارى. النصارى واليهود دول اهل الكتاب كانوا باليمن، فقال خلي بالك تكون عالم بالشبهات وعالم بالمداخل بتاعتهم. فاذا هذا يتبين لي ولك ان معرفه حال المدعو من هذه صلى الله عليه وسلم، تعرف هذا الرجل وتعرف حاله وتعرف ما هي الطريقة والوسيلة التي توصل يعني إلى الخير. فكل هذا أيضا من البصيرة وكل هذا أيضا من العلم.
ثم بعد ذلك لنا حديث عن سهل، وهذا الحديث أيضا في البخاري ومسلم. وهذا الحديث يقول عن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يوم خيبر: لأعطين الراية غدا رجلا يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله يفتح الله على يديه. فبات الناس يذوقون ليلته أيهم يعطاها، فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يعطاها، فقال: أين علي بن أبي طالب؟ فقيل: هو يشتكي عينيه. فأرسلوا إليه فأتي به فبصق في عينيه ودعا له، فبرأ كأن لم يكن به وجع، فأعطاه الراية وقال: انفذ على رسلك حتى تنزل لساحتهم، ثم ادعهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه، فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. في هذا الحديث الشريف النبي صلى الله عليه وسلم بشر الصحابة بانتصار المسلمين على اليهود في هذه المعركة، على رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. فاستشرف الصحابة بذلك، استشرف الصحابة، تطلع الصحابة بهذا الأمر: من هذا الرجل الذي يحبه الله ورسوله ويحب الله ورسوله؟ من هذا الرجل؟ فكل واحد من الصحابة تمنى أمنية غالية في نفسه أن يكون هو هذا الرجل، لأن هذه منقبة عظيمة. يشهد النبي صلى الله عليه وسلم، دي أمور تتعلق بالسرائر، يعني حاجة كده خفية. يشهد النبي صلى الله عليه وسلم على هذا الرجل أن الله عز وجل يرزقه بشارة النصر، يجعل الله على يديه الفتح، ثم بعد ذلك يقول هو يحب الله ورسوله، والله عز وجل ورسوله يحب هذا الرجل. فهذه منقبة عظيمة. فالصحابة كان عندهم تطلع عظيم مثل هذه الأمور، لأنهم هم الصحابة، هم الذين اختارهم الله عز وجل لنشر هذا الدين. فلما ذهبوا في الموعد طلب النبي صلى الله عليه وسلم علي، يعني علي مش موجود، الصحابة كلهم موجودين، كل واحد عمال يستشرف كده وتطلع يا رسول الله، يعني بيوري نفسه. فالنبي صلى الله عليه وسلم لم ينظر إليه وقال: أين علي؟ سبحان الله. وصادف علي أنه لم يحضر، يعني هم بيسأل أين علي، ربما يكون وراه التالي: أين علي؟ فقالوا: يشتكي عن مريض، يعني فكر في حد مريض يشتكي عينيه. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يأتي عليه. فلما حضر تفل النبي صلى الله عليه وسلم من بيته المبارك في عين علي رضي الله عنه، فذهب علي وكأن لم يشتكي من شيء، وأمره بالمضي على وجهه برفق حتى يقرب من حصن العدو فيطلب منه الدخول في الإسلام، ليذهب إلى خيبر ثم يتمهل ويترسل حتى إذا اقترب من هذا الحصن فقال: ادعوهم إلى الإسلام، فإنهم أجابوك لذلك فبين لهم فضل الدعوة إلى الله عز وجل وأخبرهم بما يجب عليهم من حقوق الله تبارك وتعالى. ثم قال له بعد ذلك: فوالله. والنبي صلى الله عليه وسلم شيء مهم ولفتة جميلة في هذا الحديث، النبي صلى الله عليه وسلم أقسم أو لم يقسم هو صادق ومصدق. يعني النبي صلى الله عليه وسلم إذا قال لك مثلا صلي ولك الجنة، خلاص أمره مصدق. فإن قال والله لئن صليت فلك الجنة، فهذا فيه دلالة على الحث والترغيب بمعنى الصلاة. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم في الأصل هو صادق مصدق. فالنبي صلى الله عليه وسلم لما يحلف على هذا الأمر يقول: فوالله أن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم، يبين لك ما فيه من الترغيب والحث على الدعوة إلى الله تبارك وتعالى، ويحثك ويرغبك في الدعوة إلى الله عز وجل. فيقول لك: فوالله
لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. حمر النعم أفضل شيء عند العرب من الإبل، أنواع نوع من أنواع الإبل أفضل شيء. يعني عاوز أقول لك خير لك من الدنيا وما فيها أن تكون حريصا على هداية الرجل، أن تكون سببا من أسباب هداية هذا الرجل، أو في صلاته أو في حجه أو في غير ذلك من الأعمال الصالحة. ربنا يجعلك سبب أن أنت تدخل واحد النسب، ربنا يجعلك سبب أن أنت تخلي واحد يقرأ القرآن ويحفظ القرآن، فهذا خير لك من الدنيا وما فيها. فهذا يدفعك إلى الحث وإلى يعني الدفع أن تحرص على هذا الأمر. عن هذا الأمر هو باب الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. من هذا الحديث فيه معاني جميلة نختم بها، وهو فضيلة ظاهرة لعلي بن أبي طالب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم زكاه وقال هو رجل يحب الله ورسوله ويحبه الله ورسوله. وأيضا إثبات أن الله عز وجل يحب أولياءه محبة تليق بجلاله، إثبات المحبة لله عز وجل. فيا سعد من يحبه الله. يعني إذا الله عز وجل يحب عباده ويحب أولياءه، فإذا أردت أن تكون من هؤلاء فأقبل على هذا الدين وأقبل على هذه الفرائض. يحبك الله. أنا عاوزك يعني توصل للمسألة دي، يقول لك الأمير الفلاني يحب سين من الناس، الأمير الفلاني صاحب السلطان والجاه يحب مثلا محمد أو حسن أو غيره من الناس. انظر إلى أثر هذا في حياتك. ده أنت تدخل أي مكان تحط رجل عليه لوحدك كده، إيه الثقة دي عم فيه؟ إيه اللي حصل لك؟ أنت كنت فلان؟ لا، أنا علمت علم اليقين أن فلانا يحبه، فجاهه وسلطانه وأمواله ستنفعه. فإذا حصل أي مشكلة صغيرة فلان أنا حتة الفلانية، هتلاقيه يعني مجرد ما حد بس يسمع صوت الأمير ولا الملك دوت الدنيا كلها هتسكت وتقف، لأن فلان ده مش حد ليه دعوة بهذا الرجل. إذا هو في حصانة الأرضية من هذا الرجل ومن هذا الملك بجاهه وسلطانه. وبرضه ما عندوش مشكلة لو عنده أموال كتيرة جدا وخسرها في لحظة من اللحظات، ما عندوش برضه مشكلة، لأنه عنده تغطية مالية من هذا الأمير. ليه؟ لأن هذا الأمير يحبه ويرضى عنه. فإذا قرب هذا المعنى إلى ذهنك الآن، فتخيل أن الله عز وجل ملك بيده خزائن السماوات والأرض، وبيده ملكوت السماوات والأرض، والذي لا يكون شيء في هذا الكون إلا بأمره، فاستشعر الآن أنه يحبه. انظر بقى إلى راحتك النفسية، وانظر إلى سعادتك، وانظر إلى اطمئنانك وراحتك. إذا هذا الاضطراب وهذا القلق الذي عندك بسبب شكك في هذا الأمر. يا ترى ربنا بيحبني ولا ما بصليش؟ هيحبني إزاي؟ ما أنا ما زكيش، ده طول النهار أبص مش عارف فين، والتليفون فيه 50 رقم بنته، وواحدة جنبي مش عارف، وأنا عمال أبص طول الليل والنهار. فكيف تستشعر بهذا أن الله يحبك؟ فإذا أنت في قلق واضطراب. لكن لما تقبل على الله وتعرف حق الله عز وجل، الله أكبر أنا بين يديه، خلاص كل شيء انتهى، فحينها تستشعر أن الله عز وجل يحبك. فعندما تستشعر ذلك تجد أن الناس في اضطراب وقلق وأنت في سكينة وطمأنينة. ويقول الناس انظروا إلى حال هذا، لماذا هذا الطمأنينة ولماذا هذه السكينة؟ وهم لا يعرفون ما الذي أنت عليه. إن الذي ولع السكينة والطمأنينة والبشر في قلبك هو الذي يحبك، هو الله. فالدنيا تسوي إيه من غير هذه المعاني؟ بالله عليك، أنا عاوزك تستشعر المعاني دي وتحسها في قلبك. الدنيا تسوي إيه من غير هذه المعاني؟ إذا أنت فقير، أنت الآن بعد هذه المعاني إذا لم تكن في قلبك فأنت مسكين. أنت لم تدخل الدنيا بعد، لأنهم كانوا يقولون لما أحسوا مثل هذه الأمور نحن في سعادة لو عرفها الملوك لجالدونا عليها بالسيوف. خلوا هؤلاء الذين وصلوا إلى هذه المرحلة يقولون نحن في سعادة، لو الملك الفلاني عرف السعادة اللي احنا فيها دي هيقتلنا بالسيوف عشان يجي ياخدها مننا.
وأنى له بهذه السعادة؟ برضه مش هيخطر، لأن هذه سعادة ربانية من عند الله. فإذا استشعارك لأن الله يحبك هذه حياتك، بدونها لا تعيش، حتى وإن كنت في رغد من العيش، حتى وإن كنت في رغد من المال والولد والعز والجاه والسلطان، فإن حرمت ذلك والله أصابك القلق والاضطراب والفزع، وكل هذا لا يشغل من يحبهم الله عز وجل. فإذا الله عز وجل يحب أولياءه، فهل أنت من أولياء الله؟ هذا هو السؤال. حرص الصحابة على الخير، هذا من الحديث أيضا. ليه؟ لأن الصحابة لما سمعوا هذه البشرى فبات الصحابة يدركون ليلتهم. ومعنى يدركون ليلتهم يعني إيه؟ كل واحد بقى عمل إيه؟ يحكي يا ترى مش يا ترى، مشغولين بهذا إيه؟ بهذا الأمر. فلما أصبح النهار استشرفوا يعني صلى الله عليه وسلم، كل واحد بدأ يبين نفسه. فهؤلاء عندهم همة عالية وتسابق عجيب إلى الأعمال الصالحة. ثم بعد ذلك يؤخذ من الحديث مشروعية الأدب عند الكتاب، وهذا يدل عليه قول النبي صلى الله عليه وسلم لما قال انفذ على رسلك، أي إيه؟ وأنت ماشي بالجيش بتاعك خليك على مهل وامشي على طمأنينة. ليه؟ لأنه قد يحدث شيئا لم يكن في الحسبان، واليهود أهل غد، فعاوز يقول خذ حذرك وامشي على مهل، مش وانت ماشي عمال تصيح وتصيح وكذا وكذا، لكن كن على مهل وكن على حذر من أمرين. وأيضا وجوب الدعوة إلى الإسلام لا سيما قبل قتال الكفار، وهذا يدل عليه أيضا قول النبي صلى الله عليه وسلم لما قال له حتى تنزل بساحتهم ثم ادعهم إلى الإسلام. طيب، ثم بعد ذلك يؤخذ أيضا فضل الدعوة إلى الإسلام وما فيها من الخير المدعو والداعي. وبرضو في هذا الحديث أيضا دليل على نبوته صلى الله عليه وسلم، وذلك ببشارته بالفتح، لأنه بشر بالفتح يوم خيبر وكان الفتح والنصر للمسلمين. وأيضا الإيمان بالقضاء والقدر. لماذا بقى؟ قال لك لحصول الغاية لمن لم يسعى إليها ومنعها ممن سعى إليها. وهذه لفتة جميلة جدا جدا في هذا الحديث. يقول لك إيه بقى؟ الإيمان بالقضاء والقدر لحصول الغاية لمن لم يسعى إليها ومنعها ممن سعى إليها. علي بن أبي طالب ما كانش موجود وسط الصحابة، كل الصحابة واقفين يريدون أن ينالوا هذه المقام، كل واحد عاوز يشوف مين. الرسول صلى الله عليه وسلم قال هذا الرجل يعني يحب الله ورسوله ويفتح الله عز وجل على يديه، فكل واحد من الصحابة سعى لمثل هذا الأمر. وعلي قاعد فين؟ في بيته. فكونك تسعى هذا أمر مطلوب، لكن كونك تقول لنفسك هذا الأمر لي وتعلم يعني شيئا لك بذاته فهذا ليس لك. فسبحان الله علي لم يسمع هذه البشارة ولم يسمع عن هذه المنقبة لهذا الرجل وهو جالس في بيته. الصحابة كلهم سمعوا هذه المنقبة وكل واحد منهم عاوز هذا الأمر، ثم بعد ذلك يطلب عليا وهو في بيته. إذا لابد أن تسلم أمرك لله وتعلم أنك لو سعيت يعني قدر سعيك وعلى طاقتك على أن تأخذ شيئا بعينه لا تأخذه إلا بإرادة الله. أحيانا الناس يعني في حياتهم يطلبون أمورا وهذه الأمور الله عز وجل قدر لهم ألا يأخذوها، فإذا قلبك لا يتعلق إلا به. تجد واحد مثلا بقاله 25 سنة بيحب واحد، شيء عجيب، وبعد ال 25 سنة يطلع 5 سنين عشان يشتغل وكمان مش عارف كذا، وطول حياته يتمنى امرأة بعينه، وطول صلاته يدعو الله عز وجل أن تكون هذه زوجته، ولكن الله عز وجل لم يكتبها. طب ده لو ما عندوش إيمان بالقضاء والقدر بيعمل إيه؟ تعرف بيعمل إيه؟ مش بيعمل كده بس ده بيقطع شرايينه. أنا شفت واحد كده
عشان ما هو بس من واحد يقطع شرايين ويقطعها كده قدامه. كفر والعياذ بالله. طب انت حياتك اليوم اذا كنت انت هتقطع شرايينك وتنتحر عشان واحده، عشان ربنا انقلب على وجه قصر الدنيا والاخره. اذا هناك امور في حياتك لا تكون الا بقدر الله عز وجل. انت بتحب الخير، تحب ان انت فلان تكون زوجتك، وتحب كذا، تحب ان انت تكون رئيس كذا، لكن تطلعك الى هذا الشيء لا يستحوذ على عقلك. فاذا لم ياتي هذا الامر لم تصاب بهذا الذي يعني اصيبه في حياتك وانتحر وكذا. لكن وكل امرك لله واسعى للخير قدر استطاعتك، لكن هذا الذي تريده بعينه لا يكون الا باراده الله. طب هذا يدفعك الى ماذا؟ الى ان تسلم امرك لمن بيده قضاء الامور. لله الامر من قبل ومن بعد. فانت هذه الامور بيد الله عز وجل. تعلق قلبك بالامر ماشي، مفيش مشكله، وتدعو الله عز وجل ان يرزقك هذا الخير، مفيش مشكله. لكن يستحوذ على عقلك اذا لم تاخذ هذا الامر انتهت حياتك، فهذا يعني انك ضعيف الايمان، ويعني انك ضعيف الايمان بالقضاء والقدر. اذا الايمان بالقضاء والقدر لحصول الغايه اللي هي غايه الفتح يعني لمن لم يسعى اليها، ومنعها ممن سعى اليها. وبهذا نختم هذا الباب ونكتفي بهذا القدر. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم.